الشيف مهدي ولا لوزة راهم اجتمعوا وقروا. كما على بالكم نبداو بالطابية الزرقاء. شكون منكم يستاهل هذا الأسبوع الطابلية الزرقاء؟ هو، هي، هي، هو، هي، هو، هي، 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 هي. غزال المرة الثالثة. راكي دخلتي في التاريخ يا غزلان. Oh my God، برافو غزلان. ما صراتش 3 tabliers bleus هذا مور هذا، والحمد لله je suis très contente. غزلان un grand bravo. Vraiment, ما شاء الله عليك, continue comme ça. ميرسي. ورفيق t'étais à ça du tablier الزرقاء. السمانه الجاية ان شاء الله. ان شاء الله. وكما تعرفوا في قانون مسابقة le meilleur pâtissier الجزائري، واحد منكم لازم يغادرنا. اللي راح يبقينا على خير هذا الأسبوع هو ولا هي، هو، هي، هي، هو، هو، هي، ليندا. C'est pas grave, c'est le jeu. ليندا نقول لك برافو على المشوار تاعك، donc لحقتي لهذه الدرجة نقول لك vraiment bravo. حاجة اللي تفرحني vraiment في تقنية فن الحلواجيات، كنتي دائما تفرحيني وتخدمي وتجي دائما la première. يعطيك الصحة، برافو عليك. يسلمك يسلمك. ليندا راكي قد ماما je pense، وحسيت بال le côté maternel في هاد l'attente. Merci بزاف، continue comme ça، ان شاء الله تروحي بعيد. Merci beaucoup، merci merci. وانا بدوري ما نساش الكاطو ديالك اللي طيبتيه وقلت لك اعطيني حقي، وماذا بك تعاودي لي طيبي لي واحد. يعطيك الصحة لين.